اختي بغيت نخدم اسبانيا. مرحبا الزين، الخدمة راه موجودة البنات هاد الايام، كاينه الريستورانتيس، كاينه اوتيلات. النقافات بقاو. واش كدايره عليكم الماندا؟ ماما. واش دايرة لكم الشهريه؟ ماما. اعتقي من راسك، اعتقي من راسك. الملصلصات مع وجهه المراة، اعتقي من راسك. ماما. ما عمرك تقولي هذه احسن من هذه ولا الاخرى احسن من هذه ولا احسن منك. تشي علاش تشي ما لقاوك في الزباله؟ ماما. ما عمرك تقولي لا انا احسن منك ولا الاخرى احسن منك. تشي هي احسن وحده في الكون. جمعي مراودك وقوي شخصيتك. مال دايرة لك الماندا كتعطيها لك ولا دايرة لك القفه في الشاريه؟ هادشي ما عندك قيمه، ما عندك كرامه. جمعي مراودك اي تقولي لا هذه احسن من هذه ولا هذه احسن من هذه، حيت انت كتشوفي احسن من هذه ولا من هذه، انت كتشوفي الناس احسن منك، انت كتشوفي الناس احسن منك. انا كنشوف حتى واحد احسن منك الا ربي الحبيب، الا الله عز وجل اللي احسن منا كاملين. اما حتى وحده ما كنشوف انا احسن منك، كاملين بحال بحال ولا 9 شهور كان. علاش هي كتخرج الذهب؟ كتخرج الذهب والالماس، حنايا كنديروا الزريقه. هضري اللي كاين كتخرج المعادن الديامونطيه والذهب وحنايا كنخرجوا الزريق خانز. كاملين سلامي مشو صحنينتي صافي. ما تبقاش تقولي هذه احسن مني ولا احسن، خليني موضوع هذاك موضوع بوحدو، ولكن احسن ما احسن حتى واحد ما احسن من الاخرى، كاملين بحال بحال. باش تنتيا تشوفي راسك قوية، تشوفي راسك انسانه قويه، ما تشوفيش شي وحده احسن منك. دائما انت احسن من وحده. كنعرف بزاف البنات مساكن دخلوا في اكتئاب، دخلوا في dépression، فهمتي، بضعف الشخصية ديالهم دخلوا في الاكتئابات، واكتئاب دخلوا في اكتئابات حادة، اللي ما شربوش الدواء ما كيرقدوا ما كيجلسوا ما كيعطيو الراحة لمراودهم، فهمتي. خصك دائما تكوني انت capable، فهمتي. ناقشي معايا موضوع علاش هادي، ناقش انا وياك، ولا تقولي هادي احسن منك ولا احسن مني ولا هادي، لا، eso no, cariño, no puede ser, no estoy de acuerdo. No pot ser. انا كنخسر هضره الزين ديالي. Sí. باش انا كنخسر الهضرة، انا كنخسر هضره، كنهضر عادي. احسن منك انت يا الغزالة ديالي، احسن منك انت وبالشهاده ديالك انت بوحدك، فهمتي. الشهادة ديالك انت بوحدك، ما تدخليش، ما تعميش، تعميم لغات الجهلاء الزين ديالي. لكن انت كتشوفيها احسن منك وقدوه ليك انت بوحدك الغزالة. انا ما كنشوفهاش احسن مني، كنشوفها مسكينه ضربات شماره غير كتحرق في الكوزينة، غير كتحرق في الكوزينة بالتوامر وبالطبيخ وبالسريط وبالمريط وبالحكان جافيل وساني كروا. انا راه بقوة الحكان عظم الطيور مشى ومشاو لي السيرفيكاليس، فهمتي، قوة الحكان. انا راه دابا وساعة كنجر السدادر، عندي عاجوز السدادر دابا وساعة مشقلباهم، دابا وساعة مشعل عنقه، دابا وساعة مصبنه، دابا وساعة لما اللي طفرت عطاوني ميدالية ديال اوروبا، عطاوني الوسام الملكي. قوة تمارة شنو عطاوني؟ والو، هلكت صحتي. المهم الزين بالراسه هضري لنا شي هضره معقولة. بشرى الطاليان فيها الدهب رخيص. لا اختي ما نقدر نقول لك، انا الطاليان ما عمرني مشيت ليها، ما كنظنش الدهب يكون رخيص في الطاليان لان الدهب كيطلع في العالم. Aquí en España, un hotel, una noche en un hotel son 50 euros. Ah, sí? Sí. ¿A dónde? Aquí en Cataluña. En Cataluña? En Barcelona. Sí. فين شتي نتايا؟ Yo no. فين شتي؟ Hasta تيرمو كشد هذاك التليفون عاود يتشد تلعب، كتبقى تتبع ليه وتشوف الخاويه. قال لك اوطيل 50 الدراري هادو. إلي ياسمين، ياسمين الغزالة، ياسمين انت خصك تولي صحايبتي دابا. انت دابا واش دابا انت واش معايا ولا ضدي ولا؟ شوفي خصك تكوني حقانيه، تكوني حقانيه. حنايا كامل كنبقاو مواطنين مغاربة الزين ديالي، كنطلعوا بالبلاد ديالنا، هادشي اللي كاينه. ما تكونيش منافقه. هما كيقولوا لك سكسي. لا دي ياسمين خاصني نجمع لها مراودها دابا. الا طلع لي التعليق ديالها غادي نجمع ليها المراودها الموصلصن. وتمشي تجمع خيمتها وتمشي تبقى لحسي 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 الكابا. بقى ما ساليتش بالحيس، بقى راه تلقاي على الخنز والعرق، بقى ما داير لك الشاريه، ها دايرة لك الشاريه. وسيري عندك ولا تدعمك، سيري عندك ولا تدعمك وقول لها تعطيك دير لك الماندا في الشهر. دابا غادا المغرب تجيب لك واحد الباكيه ديال ولا داك الشامبو اللي غادا بيه، تعطيك واحد جوج قراعي، تعطيك جوج قرعات وتعطيك باكية ديال القهوه. ومعايا صحيبه قولي كلمة حق، انا ما جبتش حد، ما ذكرتش الاسم، انا فمي وانا حره به ونقول حتى العم اللي ما عنده خوه، فهمت يعني؟ في الفز كيقفز، راه بزاف د الفيديوهات محطوطة، انا ما معنيتش، ما جبدت الفلانه، ما قلت مرات تقدر، وزيدون هي ما حطاش فيديو. راه خصك تكوني حقاني، طلعي لي دابا الدم، خصك تكوني حق. هي ما حطاش فيديو، هي حاطه راجلها. انا قلت مالكي على حالتك، انا ما قلتش مالك على حالتك، قلت مالكي مؤنث، اذا هو راجلها مذكر، ولا عاوتاني غنبقى نخصر الهضرة. اذا انا قلت مالكي بزاف، دخلي ديري social media يطلعوك بزاف د الفيديوهات، فهمتي؟ ولكن هادي اجيتي هي بعدا، انت اصلا امك راه ما عندكش شان، سيري جمعي مراودك، سيري يلا سيري باش جيتي باش تدوري، سيري تلاحي عادي، ما تلقي، ما تبقايش تحسر، ما تبقايش تحسر حتى واحد، عطي قيمة لراسك، عزي راسك يعزك الناس. اي مدلوله اللي كتكون مدلوله، كتكون مدلوله مع راجلها، مع حياتها، مع باك شدات ربع، مع جميع، كتكون مدلوله العالم الخارجي والعالم الداخلي، كتكون مدلوله بعدا مع بوركابي اللي عندك عافيك في الحيط كيعطي لامك عاطيه، ما عندك لا، ما عندكش المراود اللي ما عندكش المراود، نتحداك تصوري، ديري شري تليفون ويخليك ديري خبده، ولا نتحداك، والله تنتحداك. كوني بعزك، كوني بشانك، كوني بشانك وبمرشانك، وعطي قيمة لراسك يعطيها لك los demás. بقيش مدلوله. الله يخليك الزين، الله يحفظك يا حبيبتي الزين، الله يحفظك. شوفي ميدالية عروبيه، اين ميدالية عروبيه ديال لقيتيها؟ هذه لقيتيها الزين ديالي. هذه بعدا باش توصلي عند الدهايبي دابا خصو يكونوا عندك المراود ديال لاله بشرى، باش يكونوا عندك المراود ديال لاله بشرى، هذه باش توصلي دابا تشريها لامك وتعلقيها هكايا في عنقك. هذه شريناها حنايا عم نضرب طفيو الضو، ما تسنيناش حتى بدينا كنتشهروا. عاد انا من نهار اللي دخلت هاد الخردوله قلت لها القاسم ما شريت شي حاجة، من نهار اللي دخلت هاد الخردوله ما شريت حتى حاجة. هذه شحال كنت كنشري الجالوق بلا ما كيكحلش الزين، هذا مصنوع خصيصا خصيصا البشرة، جاي من الشينوا. عليكم السلام الزين. درتو شي طعيمه اليوم؟ انا لا ما نتعصبش، بالعكس انايا عندي عادي.